يا بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم ايتما ايسمان الاخوان المحسنين المحسنات. نهار غنغي نتا مسكينه دانيتا ان شاء الله. رجعت لك شويه الاصلاح المسكينه يا توسد عادي دوار ولاد موحن ولاد سالم طالسه الدريوش اتوارى بحال النساء يتما قيجي الحالة يورثى لها. لازمك شويه الاصلاحات ان شاء الله، ونطالب زي الاخوان المحسنين المحسنات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن اكيد نساهما ماديا او معنويا. لقد وارم الحالة نسايا خاصني شي السكنة يرفقيه ان شاء الله. ماني دغيا هادي زدا قتوالم غنغضاني تاني جن السكنة شويت وها عشان 30 سنة مع 40 سنة زنقو ميثمنا تمزكيدايا شاف فقيوني دغيا سني قاري خاودي خاص السكنة غارون كي والو. لقد وارم يثما السكنة نيتو تقديم ان شاء الله نرزوس الاصلاح نجي السكنة الصباح قتوارا ما يثمر الحال الناس. واتمنى يغزي الاخوان تبارطاجا الفيديو يا ضو غيودان شكون خصنا يعاون نسل قليل نغسل كتير. مرحبا الزيس قد هاي الناس مني باش الصدقة جارية أخونا يثما تدور شيتو غدا إذا نيتان أقاوم الكوزينة عاود منايا إن شاء الله نرزو مارة ناردم بس نعاود زيت جديد. لقيت وارم مشيت بالمنايا قد جيج الحالة يورثى لها خميتيرو ونزار كلشي تودو تسمى جيج الحالة يورثى لها. لقاوها كوزينة الإخوان السلام عليكم. نسير شوية تاع عرابة الوخاني قدا يبدا فهموا مزيخ بزاف. الإخوان السلام عليكم. هذا واحد الجامع كاينه في دوار ولاد موحد ولاد سالم طالسة الدريوش. بغينا نديرو لها واحد شوية الإصلاحات حيتاش كاينه في واحد الحالة يورثى لها كما كتشوفوا معنا. يعني عندما كتشوفوا هذا السقف هذا داروا له غير واحد كتانه هكاك باش يدرك داكشي اللي كاين فوق. حنا ان شاء الله بغينا نديرو له اصلاح نديرو شي سكنه مزيانه اللي تليق بالفقيه يجي يسكن هو وليداتو يكون ساكن هنايا مرتاح. يعني راه اي واحد بيقدر يسكن في هذا الشيء هذا. عاد في فصل الصيف كيكون شويه مزيان اما فصل الشتاء راه كلشي كيبقى كيقطر. انتم الاخوان نتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقنا باش نقوموا بهذا العمل هذا لله. كما كتعرفوا هو الحاجه ديال الجامع راه سعادات كفاعل الخير. يعني واحد الحاجه عظيمه ما شاء الله اللي يعاون بالقليل بالكثير 20 درهم 50 درهم 100 درهم مليون 10 كل واحد على حساب الاستطاعة ديالو. يعني نديرو يد في يد ان شاء الله باش كل هادشي يكون على احسن ما يرام ان شاء الله. يا ربي يوفقنا لهذا العمل الخيري. انتم كما كتشوفوا معنا اخوان ان الله يستر لا قدر الله راه يقدروا يطيحوا في اي يقدر هذا الشيء هذا يطيح في اي وقيته. انتم كما كتشوفوا معنا هنا تشققات. لقاونا لقات ورا لا يقع يخسر يوضا يمكن. بعض الاخوان تكين شويه الاعمال في سبيل الله ننزل ان شاء الله نرزو سيمانه ينكوماسا جزاهم الله خير الجزاء. لقاونا مثلا مسكيده يمني توسات قبريدني كين طريق غير المصنف يكون غزوزين هذا مسنع تغروخ الموقع النس
عطوني خصني خشاو بياخين جديد سيما لاجور بوربوس السيرك فهمت شي ماديا واعر دا المحسنين تعاونن يعني سما انايا انقاون هيا مشى مانيتو تا مزكيده يا أقول الموقع الناس نعم سيداني غانا الطريق اللي تاوين غا تزدوزين الطريق الغير مصنف يقول الساعة